么今天呢，我们这个新的检测实验室算竣成启用，应该说能够很大的提高伊拉克这个对于病例的检测能力。我们后续还会有2批援助物资陆续到位。 هذا جدا مهم طبعا، تدري احنا كانت تنقصنا هاي الخبرات واحنا في دور شوي صعب نجتازه، ولو الحمد لله العراق بخير، بس المساعدات الصينيه هاي راح تبقى للتاريخ، يعني مو بس ان شاء الله الكورونا تنتهي، بس هذا تدريب كوادرنا وشبابنا، هذا الحقيقه للمستقبل، لمستقبل العراق.